اليوم الآخر الإيمان به موجب لاتفاق الأمة، لأن كل من خاف اليوم الآخر فلا بد أن يعمل بما جاءت به الشريعة، لأنه يخاف اليوم الآخر. قال الله تعالى: واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. والإيمان باليوم الآخر هو الذي يحمل المرء على تصديق الخبر وامتثال الأمر واجتناب النهي. ولولا الإيمان باليوم الآخر ما عمل أحد خيرا قط إلا ما يراه تبعا لهواه. والأمة الإسلامية إذا آمنت باليوم الآخر وهي مؤمنة حقا به فلا بد أن تتوحد ويحسن سلوكها وعبادتها ومعاملتها. والإيمان باليوم الآخر يتضمن أشياء كثيرة. ذكر شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله في العقيدة الواسطية ذكر الضابط فقال: ويدخل في الإيمان باليوم الآخر كل ما أخبر به النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم مما يكون بعد الموت.